أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. هانيا طوال long. من الشيطان من الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن. هانيا لام the long. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. Okay, page showing. Para number 2. Yes. Okay. سيقول السفهاء سيقول السفهاء من الناس من الناس. very good. ما ولاهم عن عن قبلتهم قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء line number 3 إلى صراط مستقيم. صراط مستقيم. next وكذلك جعلناكم أمة وسطا तो को बोल पढ़ेंगे वसطا تكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. صدق الله العظيم. ओके आनिया, Okay. अल्लाह हाफिज. Allah Hafiz.